ان شاء الله بحول الله مازال غادي نعطيكم ونفسروا لكم. والمونادا زيدني هكا وليدي، المونادا لا لا اسيدي تبارك الله عليكم. صافي بديتو الخدمة، بديتو الخدمة وكفى. هادشي خصو الخدمة هادشي. يعني هنا الاخوان كيقول لك التجارة بالبشر كيتاجروا بيسرى، وهذا تاجروا بها بعدا، راه في الاول تم بها التجارة، مش غير انا اللي كنقولها، عده قنوات كيقولوا هذا. شوف اللي كيبغي يدرق الشمس بالغربال. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحباب ديالي، الف تحية وسلام لكم جميعا بدون استثناء. والله ليكم وحشة، والله هاد النهار دوزتو بلا بيكم الصراحة ديال الله، شي حاجة ناقصاني. وتحياتي لكم الاخوان. يعني ما كنتش هاد النهار، وكما سمعتوا الاخوان الاخت يسرى ربما سمعتوها، غادي تكونوا اكيد سمعتوها، لاننا عاد دابا عاد جيت كي وصلت للدار مشيت للواتساب، مشيت هذا لقيت عده رسائل وفيديوهات ومعلومات و. المهم باش الاخوان ندخلوا في التفاصيل ديال الموضوع اللي صراحة غادي نتكلموا على الاخت يسرى اللي في واحد الحالة الصراحة الله يرثى لها مسكينه. دعواتنا كلنا ندعيو لها بالشفاء والله يعوض عليها خير. نحيدوا هاد ال connexion الاخوان باش ما كتبقى تطلع لي الاشعارات كيدوخوني الناس، ما كتحبش. الله يستر، ما يعرفوا نهار الجمعة. الله يقويكم تبارك الله. فهمتوا الاخوان؟ يعني يسرى شفنا واحد الفيديو اللي نزل بصراحة ديال الله مريضه، وطلع لها عاوتاني ال tension ومشاو داوها للدار. كنظن داوها للدار، هذا ما سمعت الاخوان، حيت ما اتصلتش. دابا انا كنشوف دابا غير اللي عندي في الواتساب، يعني باختصار جا داوها لل clinique، ولكن ال clinique كانوا غيشدوها تنعس، ولكن غيديوها للدار ان شاء الله باش تكون يعني في الدار ويقابلوها خوتها والام ديالها وداك الشيء احسن. تاكل الماكلة، تحاول تنسى، تحاول المهم مع خوتها غادي تحاول تنسى. اما الا بقات الاخوان، انا زعما رايي الا بقات في اي مصحه كما بغات تكون، واخا تكون 5 étoiles، من الاحسن تمشي للدار. علاش؟ انا غادي نقول لكم علاش. غير خاص ما يكونش واحد المشاكل او الدباز او غنان او في اللوم او حداها، يكون واحد يهونوا عليها بكلام طيب، يذكروها بالله، يقولوا لها يسرى مثلا، يقولوا لها يسرى انت راك واحد الام الحمد لله اختارك الله وابتلاك الله بهذا الابتلاء، لانك ام قاسيتي وعانيتي، وربي بغى يجازيك ويزيد يختبرك ويزيد يبرك عليك حاشا ولله، ويزيد يشدد عليك الاختبار ودالك فلتة الكبد ديالك، والخير فيما اختاره الله. يسرى سمعي يا يسرى، وعاد غادي ندوز للكبيسو، انت كبيسو هاني جاي ليك. فهمتوا الاخوان؟ يعني يسرى الرسالة اللي نبغي نوصل ليسرى نعطيوها طاقة ايجابية الاخوان. يسرى خاصك تعرفي بان كاين الله سبحانه وتعالى اختارك. شوف شحال ديال الامهات ولدوا، وشحال كل واحد كاين عدد ديال الناس اللي كيوقع لهم هذا المشكل، ولكن انت حاجة او حاله استثنائية. علاش؟ لان تلاقيتي مع واحد الناس عذبوك نفسيا، محنوك، كواوك، شواوك، سمعتي كلام منهم خبيث، سمعتي كلام من الناس المتابعين ديالهم، سمعتي مداخلات مدمرة وكافيه تقضي على ذاك المولود وعلى ذاك الجنين. الله يجعل سيدي ربي يجعله ان شاء الله هو سبب في دخولك الى الجنة اكيد، لان الله سبحانه وتعالى من كيبتلينا شي ابتلاء وكنصبروا، خاصنا غير نصبروا ونحتسبوا الامر ديالنا عند الله، فالجزاء كيكون الاخوان عالي، كتكون كيمسح لك به الله الخطايا وكيرزقك به الحسنات ويرفع لك الدرجة. اي الا كنت في الجنة غير العادية كيرفعك الله درجات، لان الجنة درجات، والله يرزقنا الفردوس الاعلى، هو اعلى درجه في الجنة مع الانبياء والمرسلين والصديقين ووالدينا وخوتنا ومتابعينا واللي كيشاهدونا الان اللي معنا دابا في الشاط واللي في السطح حتى هما ان شاء الله يكونوا معنا هكا كنجتمعوا ان شاء الله على حوض رسول الله. اذا يسرى الاخوان غادي تنقزها ان شاء الله. انا غادي نتفائل خير، ما غاديش نقول لا كذا مسكينه غادي تموت، لا الاخوان ما تبقاوش تقولوا بحال هاد الهضرة، الله يجازيكم بخير. لا العائلة ديالها ولا غادي تموت ولا ما تموتش، الاعمار بيد الله. نقدروا حنا نبقاو نقولوا غادي تموت ما تموت، نصبحوا ها ستار بالحاج كيهضر معكم محنزز وعلم بيا غير الله، وفيها الحريق وعيان ومسخسخ وعاد جيت وضرب هاد النهار ضرب 120 كيلومتر غير الموتور، 120 60 د l'aller و 60 د ال retour، ماشي ساهله وتسخسيخه وسماره. ونقدر نموت انا قبل من اي واحد، الاعمار بيد الله. غير هو الاخوان نتفائلوا خير، تفاءلون الخير. تجدوه. الله يجازيكم بخير. يسرى ان شاء الله غادي تنقزها وغادي تكون ان شاء الله احسن واحسن وغيعوض عليها خير. والرسول صلى الله عليه وسلم خير البشر، الانبياء بزاف الانبياء والصالحين ابتلاهم الله، ولكن الرسول خير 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 بشر خلق الله في الدنيا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. والرسول صلى الله عليه وسلم خلقت على شانه الجنة والدنيا وكل شيء، سبحان الله العظيم. وشوف الاسم ديالو ديال التوحيد، ما تكون مسلم وتوحد الله حتى تقول لا اله الا الله محمد رسول الله، ماشي لا اله الا الله عيسى كذا عليهم السلام، لا، محمد رسول الله. وابتلاه الله وماتوا ولاد الذكور، حتى الكفار لعنة الله عليهم بقاو كيضحكوا وكيقولوا بطر محمد بطر محمد، يعني ما خلاش الذرية، ما خلاش الذكر. حكمة الله، حكمة الله. اسمع يا يسرى، رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى على الحبيب، رسول الله مات أبا القاسم، قاسم وعبد الله على ما أظن، وماتوا الاولاد، ماتوا الاولاد والو، الاولاد ماتوا له. اذا هنا الاخوان حكمه الله. يسرى ان شاء الله غادي ان شاء الله بحول الله غادي تنقزها وغادي تكون بخير وغادي تدوز هاد المحنة وغادي تدوز اي حاجة، ولكن كيتعاود غير الشر والخير. اللي دار الخير كيتعاود عليه، واللي دار الشر حتى هو كيتعاود عليه. اذا هنا الاخوان باش نبقاو نقولوا ليسرى عطيوها الفلوس، عطيوها الدراهم، عطيوها 10 دراهم، هادشي انا هضرت عليه هادي يومين، هضرت عليه هادي يومين. يسرى ما محتاجاش للصداقه ديالكم، يسرى محتاجه للطاقة الايجابية، محتاجه الناس يساندوها ولو بكلمه حق. وحتى الا بغات تفرج في الفيديوهات، هذه رسالة لخوتها، فتفرج في الفيديوهات اللي فيهم الطاقة ايجابية، طاقة ايجابية كما بغى يكون النوع ديال الفيديو او هذا، او من الاحسن تبعد، ولكن تكون طاقة ايجابية، مثلا فيها نصائح، فيها الايمان بالله، فيها الابتلاءات، فيها تسمع شي حاجة اللي تعطيها طاقة وتخرجها من هذا. حنا كنكونوا ضايقه بينا، ومنين كيهضر معنا شي واحد او كيذكرنا بالله او كنتفكروا او كنوليو بحال اللي كنعيشوا من جديد. انا ذاك النهار ما شدتنيش طيكوكا، تفرجت من الدار، تفرجت، كتعرفوا شنو هي تفرجت، ما كنبغيوش نعاودوا، وطفجت ولبست حوايجي مع الصباح وهربت، وقيل بحال الحمق كنركب في الطاكسي ونركب في الطاكسي ونمشي ليه ونمشي لهنا، ما عرفت راسي مالي، حتى كنلقى راسي هنا في بن سوده، واحد شوية كنلقى راسي في سميتو في la gare ديال ال train، هذا نركب انا في ال train، علاش ما نعرفش فين غادي الله اعلم. ضربت يدي الجيب لقيت عندي 5000 ريال في جيبي، ضربت يدي الجيب البزطام ما لقيتش carte guichet، كنت لقيت carte guichet والله الا كنت غادي نخوي فاس. شنو داروا لي هادشي؟ طجا ولاد الحرام، الله ياخذ فيكم الحق يا ولاد الحرام يا السحاريه المجرمين. ولكن يا بابكم احلمت الحلمة وجاتني الرؤية وبطل لكم كل شيء والحمد لله، والله العظيم الا رؤية شفتها الا بطل لكم السحر يا المجرمين. ما عليناش الاخوان، نبقاو في صلب الموضوع. الحباب ديالي كنبغي نحييكم ونعطيكم التحية والتقدير حتى نتوما المتابع، لان شفتكم واحد الفيديو ديال الشيخ كبيسو، صراحة ديال الله انا كنت بحالك كبيسو، فما غاديش نفتح ال live دابا، راه فاتح ال live، فما غاديش نفتح ال live لان تم عليك واحد الهجوم في سميتو الاخوان. قبيلة انا كنتسجل معكم وجاني واحد ال message هنا وطلع ليا سمع ضروري، قطعت معاكم باش نسمع ضروري. لقيت هنا الاخوان الحاج كبيسو اشنو كيقول الشيخ القبيلة، كيقول بان واحد الكلام اللي هو قال لك ودي الطلاق غادي يكون ان شاء الله وغادي تسلم هي المبالغ، يعني داك الشيء ديال هاد المتعة، والولد صافي غيشد الطلاق ديالو وهي غتشد الطلاق ديالها، ومريضنا ما عنده باس، ويحدوا حد هنايا ويبقى حقا تواصل نقي. وقال لك مستعد هو يبارطاجيها ويوقف معاها ويساندها. ترى هي اللي خاصك تساندك، وقيله تا وقيله ناسي راسك، ترى هي تبارك الله راه عندها جمهور كبير، راه انت اللي محتاج من المساعدة. الا كانت شي مساعدة ال partage او توقف او شي واحد يوقف، وراه هي وهي راه خصك تشوف معاك دير بارطاجيك. ما شاء الله عندها جمهور، وزاد الجمهور ديالها كبر وزاد في هذا المشكل. عرفات هي عرفات المحبة والقيمة ديالها عند الناس والمتابعين والقنوات كذلك. يعني انت دابا هنا انا بغيتك غير تفسر ليا، يعني بعد الضجة. وهاد الروينه وداك السب وداك المعيور، هذا راه نقاش، هذا راه نقاش، وما كاينش شي واحد اللي غادي يقول لي لا ولا لو. هذا نقاش مهما تحط هادشي في اليوتيوب، فانا كنناقش اللي في اليوتيوب، ما كندخلش على الحياة الخاصة في الديور نبقاش ونخرج الاسرار، لا كنناقش معكم شنو وقع. يعني هذه يسرى مسكينه جات 4 شهور تمحنات تعذبات دقدقات، مشات لدارهم، ولا دابا لا انا وقف معاك ونبارطاجيك ونوليو صحة جديدة والقنوات بعدي منهم. الشروط انت عاد دابا غادي تفرض عليها تبعد من القنوات ودير حياة ديالها بوحدها. ياك سيدي، ايوا انت بعد مع عباد الله، وانت ما تبقاش اسيدي تطلب اليمن والسودان وافغانستان وباكستان، وانت تدخل سوق راسك وما تبقاش تكبس. وانت الام ديالك قالت لك ما تبقاش تكبس ولا راني ساخطه عليك، شوية شوية نسيتي بديتي تكبس. ايوا شوف نتايا المعنى ديال هذا، شوف نتايا قالت لك الا بغيتي تكون مرضي ما تبقاش تكبس، دوزتي شي سيمانه ما قدرتيش اسيدي، ما عندي ما ندير بالرضا، انا غادي نكبس. شوف نتايا شنو يعني، ما قدرتيش تصبر على التكباس، والسيدة كتفرض عليها ما تعرف قنوات، تدخل سوق راسها، تبعد مع عباد الله ونبارطاجيوها. تا واقيلا هي اللي خصها تبارطاجيك، يمكن ترى واقيلا ناسي راسك. وعطي السيدة حقوقها، وهذه كلمة الحق غادي نقولها انا. ماذا بيا تشدوا حد 30 مليون، غير 20، غير 20، ديروا له 20، شدوا حد 20 مليون وعطيها لها، قل لها بنتي 4 شهور خدمنا بك، زعما جلستي معانا وخدمتي وطلعنا على ظهرك القناة، وصلناها ل 100 K مع الزروالي مع هذا، وبسبب العرس والمسائل. فبنتي هذه الحصيصه ديالك، هذه دون هذيك ديال اللي خرج لك القضاء ديال الحلال ديالك، اما هذه ديال الخدمة ديالك. وعاد ديك الساعة تقول لي صافي كلها ويدخل سوق راسك، وداك الساعة السلام عليكم، ونبقاو سمنا على عسل وكلها وشد تيقارو. واخا هاد الشيء اللي وقع وهاد الفاجعة وهاد الروينه، فغادي نحتسبوا امرنا الى الله، فغادي نحتسبوا امرنا الى الله ونقولوا قدر الله وما شاء فعل. غادي نكونوا هكا زوينين. لا المهم انا ال live ديالو الاخوان راه بادي، انا ما تفرجتلوش دابا، يلا طلع لي في الواتساب واسمع هذا اشنو كيخرمز. مني انقطعت هذا راني سمعت هذه الجملة، قال لك مستعد هو حقا يوقف معاها وبارطاجيها، ولكن ما تبقاش مع القنوات الاخرى. سير شوف الفيديو اللي حطيته ديال الطلبة، شوها في التعاليق، شوها. عرفتي شنو هي شوها؟ عرفتي التعاليق اللي عندك تما، كل تعليق فيه صاروخ سكود، وكل صاروخ سكود فيه 100 شمن 100 300 400 like، كلها وكيأيد يعني داك التعليق. كاين اللي قال لكم يا تقتلوا الميس ومشيو في كنازو، هما كاتبين هادشي، هذا تعاليق. كاين اللي كيقول لكم نتوما سبابها، كاين اللي كلها باش عطاكم للراس، وكلها كيفاش كيعبر. انا والله كنت منكم صافي نغبر واحد شي شهرين ولا 3 شهور بعد على ما ينساو هاد الشيء هذا. اما انت دابا انا اللي كنشوف والله الا فرحان، انا كنشوفك انت واقيلا جابني الله بحال اللي محتفل. لا الاخوان، واش بالله عليكم واش ما جاكمش نتوما السيد بحال اللي محتفل؟ انا جاني بحال اللي محتفل. علاش؟ قبيلة تفرجت في داك الفيديو ديال الصداقة، الله مزيان الطلبة، تحياتنا للطلبة وتحياتنا للذكر وهذاك داكشي ورثنا على جدودنا وكبرنا فيه وهذا مزيان. يعني دابا انا منين شفتو كيقدم الماكلة قال لك اسيدي الزبيب وما عرف شنو، ما عرفتش كيديروا الزبيب في الموتى كيديروا الزبيب، المهم ما علينا الخضرة ولا ما عرف شنو مرون تما، المهم شي روينه كحلة. انا اللي شفتو هزو حط الطبيصيل فيه البطيخ واقيلا والعنب، وقال لهم مرحبا بكم، عندنا اللبان وعندنا المناضه وعندنا التفايه، زيد شنو عندنا واحد اخر. انا ما عمري سمعت في الكنازه المناضه كدور، عمري سمعت. كتكون القهوة، كيكون القراشل، الزبدة، العسل، هاد المسائل هادي اللي حلينا عليها عينينا. اما باش داير لي السيد بتيتخات وعنين باتو فرحان، السلام عليكم وقبلوا علينا على هذا الفيديو، وان شاء الله بحول الله مازال غادي نعطيوكم ونفسروا لكم. والمناضه زيدني هكا وليدي المناضه، لا اسيدي تبارك الله عليكم. صافي بديتو الخدمة، وكفى. دابا انت قلتي لهاد السيدة غادي تعطيوها المسائل ديالها وكذا، ياك مزيان. دابا من بعد واش تبقى علينا هكا 3 ايام 4 ايام 5 ايام 40؟ كذا، هادي شنو وقع لنا، شنو وقع لنا في الموت، شنو وقع لنا منين مشينا للدار، شنو وقع لنا منين خرجنا من الطواليط، شنو وقع لنا منين ضربنا الدور، شنو لقينا. واش دير لنا فيها انت يا مسلسل ديال خلود؟ واش دير لنا الاجزاء في هاد الكارثة ولا شنو؟ واش باغي تحمقنا زعما في هاد اليوتيوب؟ انت دابا باغي تحمقنا. يعني السيدة خسرت ولدها، خسرت حياتها، حتى حياتها خسرتها، خسرت سمعتها، الشرف ديالها تمرمد، خسرت شنو خسرت كلشي، خسرت كلشي. بالنسبة ليا كتسمى قناة حتى حاجة ما تعوضها، حتى حاجة ما غادي تعوضها الا شاف من جهتها الله وربي نساها وعطاها شي خير ما عرفنا شنو ربي مخبي عليها، يا ربي تعوض عليها خير. ولكن لحد الساعة كنهضروا، ها هما الميساجات غير جايين، ولكن لحد الساعة باش نبقاو نقولوا لا حقا نساي وغادي نساو كاملين وحتى شي حاجة ما كانت، لا كانت الحاجة، والارشيف لا يرحم، وغادي يبقاو يتفرجوا هما، ولا ما تفرجوا ما غيتفرجوا الجيران، ولا ما تفرجوا الجيران غيتفرجوا اندونيسيا وباكستان، ولا ما تفرجوا باكستان غادي نتفرجوا حنا، وغادي نبارطاجيو حنا، وغادي نحطوا حنا، وغادي نبقاو سند الاخت يسرى حتى تخرج من هذه المحنة. انا كنقول لكم الاخوان، انا في هذه الساعة انا يعني مع يسرى لانها تحقرات وتظلمات. كاين اللي كيقول لي شي واحد كيخلي لي تعليق او message او وانت ماشي محايد، انت كتحاز غير اليسرى. انا محايد، سمعوا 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 باش نفسرها لكم بالخشيبات. انا ما معنى محايد؟ محايد اليوم نقدر نكون معاك، غدا نكون ضدك انت، وعلى حسب كنتي مظلوم غادي نساندك، كنتي ظالم غادي نحاربك بالطريقة اليوتيوب، ماشي غادي نحاربك انا بشي حاجة ولا ماشي انا دايرين la guerre هنايا، غادي نحاربوك باش نحطوك بوجهك، نناقشوك، ننتقدوك، نفضحوك شي حاجة هكا، ماشي غادي نحاربوك غنبغيو لك شي اذيه، ما نبغيو لك حتى حاجة زوينة، حتى حاجة خايبة. واش فهمتي؟ هنا فين انا كنقول لكم انا محايد، انا لا انتمي لاحد ولكن محايد، وكنهضر على كلمة الحق وبكلمه الحق، ما كاينش اللي غيحبسني، ما كاينش اللي غيحيد لي كلمة الحق ديالي، واتحمل جميع المسؤولية. الصلاة على النبي. هنا الاخوان والاخوات، يعني يسرى مسكينه باغيين يهضموها في الحقوق ديالها ديال المشاهدات في القناة، هذيك الارباح ديال القناة اللي طلعوا بجوجهم على ظهرها. شنو صورات هي بالسلامة؟ يعني ما فهمتش انا هادشي واش هادشي دايرين عليه شي قانون شي قضاء؟ هادشي راه خاصو الخدمة هادشي. يعني هنا الاخوان كيقول لك التجارة بالبشر، كيتاجروا بيسرى، وهذا تاجروا بها بعدا، راه في الاول تم بها التجاره، مش غير انا اللي كنقولها، عده قنوات كيقولوا هذا. شوف اللي كيبغي يدرق الشمس بالغربال، اما الامور واضحة وباينه، بلا ما تدوخوا لي راسي، بلا ما تخمجوا لي دماغي، راني عيان ومهبول ومسحور وغير خليوه على الله. ولكن انا جبت اوراق السدر، ما كاين غير الرقية وسبع ورقات، وما عرفتش قالت لي واحد السيدة دقهم ولا ما عرفتش كيفاش سمعت شي شيخ ولا شي راقي ولا ما عرفت. وانا معاكم، يعني انا ما دابا لحد الساعة ما غاديش نقول شي كلمة، تنزيد نشوف شنو واقع مع الاخوان والاخوات ونتصلوا بالمصادر ديالنا ونعرفوا اكثر شنو كاين شنو كاين هذا، عاد نزيدو نناقشوا معكم الحباب. صافي حبابي، يلا تهلاو ليا في راسكم، خليت لكم السعادة والراحة والهناء، تهلاو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.